سالي مي زامي، لا كيستيون دو جوردوي ان شاء الله غادي تكون زوينه وغنيه عن التعريف. واش فهمتوني؟ ولا كيستيون دو جوردوي ولا غادي تكون زوينه وغنيه عن التعريف، وغادي نطلعوا على واحد الغليظ، غادي نكلاسيو البيك، وغادي يعني في واحد التراك زويون وقصير، ويعني غادي نطلعوه على البيك. فهمتوني؟ ها قولوا فهمتيني ولا لا؟ البيكيلات الفاتليك ساسر غسل الماعن، عكولنا معاه ما عارفينش معاه من. البيكيلات الفاتليك ساسر غسل الماعن، حسبناكم سويقة بغيتو تزرعوا لينا فيها تبويقة. عكولنا معاه ما عارفينش معاه من. البيكيلات الفاتليك ساسر غسل الماعن، حسبناكم سويقة بغيتو تزرعوا لينا فيها تبويقة. البيك تصاب بمرض الضيقة،